السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله الماسك ديالنا هو ماسك اللي كنديروا. هذا الماسك من بعد كنحيدوا المكياج. الا كنتي في شي عرس او كنتي في شي حفله ولا شي حاجه تيكون المكياج كتير وتيكون متركل لنا بزاف. تيكون بزاف المكياج. ما كنهضرش على المكياج اليومي. المكياج اليومي تيكون خفيف، ولكن المكياج ديال الافراح وديال الحفلات تيكون ثقيل شويه. هذا الماسك هذا من بعد ما تجي تحيدي عفوا المكياج ديالك، ديري هذا الماسك هذا اللي هو كينقي لك من اعماق البشره وكيخلي البشره تينعشها شويه، لان تيحيد داكشي المكياج اللي بقى لك متراكم كله في البشره. واخا تغسلي بالصابون واخا بالجيل، لان كيبقى كتشوفي الصباح كتمسحي بقطن ولا بشي حاجه كتلقاي بتلقي يعني المكياج لسه في بشرتك. هذا الماسك هذا غيهنينا مع هذا الموضوع هذا. اليوم خليكم معي ان شاء الله ونقدم لكم الماسك. المهم كما كتشوفوا معايا عندنا هنايا الورد ماشي مطحون، يعني هير كما تيقولوا هي هرمشتو. كيفاش يعني بيكون شويه مش على بعضه، مش مطحون قوي، يعني عادي. وعندنا صفر ديال البيضه. غنزيدوا عليه معلقه ولا جوج ديال الورد، وغنحاول نوريكم كيفاش ديروا. ممكن ناخذوا الورد كنزودوا على البيض باش نصنعوا قماج ولا ماسك اللي هو كيحيد لينا تراكم المكياج. انا ما كنهضرش على المكياج اليومي، هذا تديريه الا جيتي من شي حفله او جيتي من شي عرس او فرح. كتاخدي هذا الماسك هذا كديريه لوجهك، كيخليك لوجهك زوين، وداك المكياج كله اللي هو متراكم. حتى بالنسبه للعريسات الا بغاو يديروه باش ما يتركمش لهم المكياج، تقدري ديريه 3 ايام او 4 ايام في السيمانه عادي. المهم تيولي بحال هكا، تولي بحال هذا الشكل. انا دابا غنوريكم كيفاش غنديروه. كما تشوفوا معايا هذا هو الماسك ديالي، هو هذا. دابا انايا اصلا ما ديرش شي حاجه فوندو تاعي ولا شي حاجه. انايا مسحته دابا، مسحته بشويه ديال الماء ديال الورد وعاودت مسحته. المهم كناخذوه تنديروا ليه بحال هكا، كناخذوا بيدينا، ما ديري لا فرشه لا حتى شي حاجه. كنتسنى دابا واحد 15 دقيقه كينشف مزيان، وكانوا غنستعملوا بحال الكوماج. خليكم معايا ومن بعد فاش ينشف غنوريكم كيفاش تستعملوه. المهم دابا الماسك ديالنا نشف. غادي ناخذ انا هاد الفوطه هادي، غنفردها هكا على رجليا. المهم غنبدا تنحك، ما تنخليوش حتى تنشف مزيان حتى تيجرنا البشره ديالنا. كنخليه واحد شويه باقي طري، وكنبداو تنديروا به الكوماج. غنبداو من هنايا ونبداو كنديروا به حركات دائريه. دابا غنغسلو. باش غنغسلو بميه دافيه شويه صافي، ونخليه بلا ما ديري لا ما بارد بلا حتى شي حاجه. غتغسليه بميه دافيه، مش ما سخوناش ما بارداش، يعني على حسب الوجه ديالك. ولا كانت البشره ديالك حساسه حاولي هذا لجميع انواع البشره، لان ما كنخليوش البيض حتى تينشف بزاف. ولا تنخليوه حنايا كنديروا به غير كوماجي، تنقشروا به كنحيدوا به دوك التراكم ديال المكياج اللي كيبقاو لنا في البشره. دابا غنغسل وجهي ونعاود نرجع لكم ثاني. صافي دابا انا غسلت الوجه ديالي، غسلته بالماء صافي.
دابا الناس تيقول لي ريحه البيض ولا شي حاجه. اللي ما تيعجبوش ريحه البيض يقدر يدير هذه الوصفه هذه مع العسل، يدير الورد ويدير معاه العسل. علاش الورد؟ علاش انا ما طحنتوش بزاف؟ لان انا ما محتاجاش لديك الحروره ديال الورد. محتاجه الحروره زعما محتاجه هي الورد، الريحه ديالو وديك النعشه اللي كاينه في الورد هي اللي محتاجه لها انا. بالنسبه لي بغيت ديريه للشعر كطحنيه بزاف وكيطلق ديك المروره ديالو. انا محتاجاش المروره ديالو، درتو هكا كهير مهرمش وصافي، ودرت معاه اسميتو، درت معاه البيض. بالنسبه للناس اللي ما كيحملوش البيض يقدروا يديروا معاه الزبادي دانون او يديروه مع العسل. هذا هو مفيد بالنسبه للناس اللي عزيز عليها ما عندهاش فرق بين البيض. البيض احسن حاجه لان البيض مفيد جدا للبشره. ومن بعد فاش كديريه مع هاد الوصفه، هاد الكوماج هذا، من بعد زعما ما كتحيدي المكياج وداكشي، كديري الكوماج هذا كيخلي البشره ديالك نقيه وزوينه. دابا الا عندك التونر اللي هو فيه الريحه ديال اللوجه، انا ننصحك بلاش ما ديري. ولكن الناس اللي بغات دير البيض وبغات دير التونر اللي فيه الريحه ماشي مشكل، تقدر ديرو. بالنسبه انايا كندير هذا الكريم هذا الكريم مفضل عندي من جيت لمصر، وهذا هو الكريم مفضل عندي، واللي تيمشي ليا مع البشره ديالي ما كنبدلوش. الا بدلته البشره ديالي تتولي تتقشر وتتولي فيها حساسيه. ما كندير حتى شي حاجه، ندير هذا طبي احسن حاجه. بالنسبه للناس كلها كاين في دوله مختلفين، يعني في المغرب، في المانيا، في فرنسا، كاينين كريمات مختلفين. شوفي اشنو كيمشي لك مع البشره ديالك وسيري مع هذا. ونستعمل انا ما عنديش مشكله مع الريحه ديال البيض، عادي كنستعمل بزاف البيض للبشره ديالي. المهم غندهنو غير شويه، حيت بحال زعما انا كنوريكم بحال انا ما كنتش دايره مكياج بزاف، زعما ما كنتش في شي عرس ولا شي حاجه، كندير في الدار. المهم انا هي كندهنو هكا صافي، ما ديري لها ماساج لا حتى شي حاجه، هي كتهني ترطبي البشره ديالك وصافي. هذا هكا ما ديري لا ماساج، حيت اصلا الوجه تيكون طيب بالماكياج بلاش ما تكثريش عليه الحكانات ديري وداكشي. كديري ليه هاد الكوماج وكدهني عادي من الفوق صافي، كتمشي كتنعسي. المهم هذا هو الماسك ديالنا. وبالنسبه للناس اللي يقولوا لي عايز بغاو زعما هاد ديال الهالات السوداء وازاله النقاط السوداء في البشره، انا الحاجه ما كنديرهاش حتى تنجربها. دابا انا يعني فعلا ما عرفتش واش باينين لكم ولا ماشي باينين لكم، عندي حبوب وعندي شويه ديال النقاط سوداء خفيفه بزاف، ما تقدرش تبان في الكاميرا ولا شي حاجه، خفيفه بزاف. انا باقا تنجرب دابا واحد الماسك، ومهم خفوا لي شويه، خفوا دوك النقاط ديال الحبوب، خفوا لي حيت انا تنجلس تنبقى تنلعب في وجهي هكا. المهم خفوا لي شويه، ولا حيدوا ولا خفوا ولا كيمشيو ما بقاوش يبانوا في الماكياج داكشي، انا غندير لكم هذاك الماسك. انا عندي البحث كنبقى تنبحث في الحاجه وكنجرب هذه باش نديرها لكم في القناه ديالي. دابا هذا هو الماسك ديال اليوم، وكنشكركم بزاف على المتابعين ديالي، وكنشكر كل واحد يشوف القناه ديالي يعمل لايك ويعمل اشتراك في القناه باش يوصلوا كل جديد، وكنبغيكم بزاف بزاف.